السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Désolé. Donc, un événement, يعني il me laisse abasourdi أنا واحد مش عارف أنا والله العظيم أقسم بالله ما الإنسان معايا يحوس هكا il collecte le peu de raison qui lui reste وما بقاتش يعني هذه دعوة للهبال. كومون ان ايطا دولة مؤسسات اللي راهم يضلوا يبلطوا علينا بها elles se sont menacées par un simple petit jeune blogueur اللي زعما لا حول ولا قوة له. l'arrestation de عبد الغني علوي. هذه الدولة اللي تحس نفسها باللي elle est menacée dans son honneur, elle est menacée dans un honneur qu'elle n'a jamais possédé, elle est menacée dans une stabilité qu'elle n'a jamais possédée à travers un simple petit blogueur. الله يرحم والديكم يعني زوالها أحسن وأهون. دروك je ne comprends pas où est-ce qu'ils veulent à tout prix pousser les gens. D'une certaine manière. Et d'une autre manière, je ne comprends pas aussi la démission des gens. يعني دروك ما عادي ما قال لها الحريقة راها في دواركم، قال لها تختارنا وتفوت. الحريقة راها في داركم تختاراسي وتفوت. سما on ne se sent pas concerné en fin de compte. C'est lui qui est en prison. Pourquoi? Parce que il a porté atteinte à la personne de Fakhamatuhu ou de ses acolytes. Alors, Hada Fakhamatuhu ou ses acolytes, ils portent atteinte à tout un peuple, et le peuple, il doit à tout prix se la boucler. وما حتى التصويره يبقى حتى بلاك دروك قادر تكون تحكي بلاك على الخيان، على بوتسرقه وعلى قراينه. ابا سي tu es en train de porter atteinte à la personne de هذا الاله الجديد، à la personne de Pharaon. Tu portes atteinte, fais attention, tu vas te retrouver à Serkaji. En fin de compte, c'est aussi simple que ça. Les arrestations fortuites عاود ولاو من داره وجديد. تسمى هذا خطف. comment on peut expliquer ça يعني sans foi ni loi. عفس على la constitution، عفس على القوانين البشرية، ورفد الناس وحبس وقمع وضرب وحقر وحكم عليهم علاش et dans tout ça nous en tant que peuple on n'est même pas capable de se mobiliser autour de quelque chose اللي تستاهل la mobilisation. هذا واحد ما قادر يكون ولدك وقادر يكون خوك وقادر يكون ولدنا، قادر يكون خونا، قادر يكون نم. سي كوا سا لهذه الدرجة ولينا شعب يعني ما تحز في خاطره. حقرنا الاربيتر نتاع البوركينا فاسو، ناس كاع ناضت اللي يزخنن واللي يبكي وداروا منها قصية وماتش وخونوا الماتش وجابوه وردوها مسألة خيانة نتاع ماتش، ردوها مسألة قومية. باللي يا ودي هذا الزبل نتاع الجزيرة ولا دروك مانيش عارف انا هو طاولت على الشرف نتاع الوطن الجزائري. هذا ماشي تطاول على الشرف نتاع حرية الجزائري. هذه ما on n'a pas à se mobiliser. C'est pas un débat de société. هذا يهم كيما راهم يتخيلوا، ماشي رذيمة برك، هم وحدين برك. Par la même occasion, je salue le docteur Sidhom، je salue الناس اللي مازالوا عاد واقفين
مازال عاد خاطرهم، مازال عاد قلبهم ياكلهم على هذا البلاد. اما عامة الناس يعني ليك الله الغريب، ليك الله الغريب، يعني ويح اللي طاحت فيه. دروك حقيقة ولا يطبق علينا مفهوم الحاكم والفيل. يعني دروك اي انسان ينوض لخاطر عنده غيرة على هذا البلاد، ينوض لخاطر قلبه كاليه على هذا على هذا النهب وهذا السلب وهذا الحقرة وهذا الانجستيس وهذا سما. اي انسان دروك ينطق بكلمة حق في وجه حاكم جائر، هذا ماشي ولات عصابة نتاع مافيا، ماشي الا فاتت الجور، ما عندهم ما يديروا. كملوا مع كاع لي زاريستاسيون تاع الخيان ونتاع القتالين ونتاع السفاحين ونتاع اللي نهبوا لي مليار ويدخلوا ويخرجوا للبلاد سون كان بروبليم. كملوا معاهم، باقي لهم غير عبد الغني علوي وفون دو تلمسان وفون دو تيبيي اللي دارن بلوك حط فيه دلاعه. يعني والله العظيم الانسان معي il manipule, il prépare quoi au juste. S'ils sont en train de préparer une explosion pour venir par la suite عاود l'oppresser au sens propre du mot ويقتلوا ويسفحوا ويديروا les camps de concentration تاعهم، je ne sais pas والله غير je ne sais pas. parce qu'apparemment إلا كان ولا هذا un simple blogueur de rien du tout, il menace un état. واللي يوصل هاد لي جوج وين والله العظيم انتم في خدمة من؟ انتم في خدمة من؟ انتم قضاة لتحقيق عدالة ولا قضاة لإرضاء الحركة؟ انتم في خدمة من؟ اي شرف بقى لكم؟ اي شرف بقى لكم؟ بعتوا الذمة نتاعكم. هذا علاش قدرتوا على ان جون لا حول ولا قوة له. سورتو لو جوج هذا كي فيان دو لوي ريفوزي لا ليبرتي بروفيزوار. مي كي واش من ضمير عندك؟ ما باقيش فيك ذرة نتاع الالجيريانيتي، ذرة نتاع النخوة انك تعترف بالحق. دير جاست برك. هادو هما لي جوج دروك اللي راهم حاكمين البلاد، اللي راهم حاكمين عدالة البلاد، اللي راهم حاكمين مؤسسة العدالة. وين عندهم يعني سجن العباد حاجة عادية، ويخرج ويكمل خدمته ويمشي ويشوف ولاده ويعيش وعادي ويرتبط في السماء. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. ولكن الشيء اللي يقتل سي الشعب هذا qui n'arrive même pas à se mobiliser autour d'une simple question. Pas plus tard que ça fait 2 jours, un jeune عاود حرق روحه. Il s'est immolé à cause de الحقرة. طابلة تاع خضرة، جا البوليس ضربها بكف، حرق روحه، غش في روحه. وحنا كتكون فيهم ونو في كو كونستاتي مادام الحريقه راها بعيده علينا سوا ديزون، الور كو رانا في وسطها كاع سونز اكسبسيون. واش مانيش عارف. je dois faire un appel. je suis censé faire un appel pour soutenir خونا هذا ولدنا هذا اللي راه اللي حبسوه ظلما وعدوانا. ولكن نابل لمن؟ للأصم، للأعمى. شعب ولا طرش، ولات عندها انفيتر سيليكتيف، تنوضها طبلة ويفرقها وتفرقها عصا. ماتش تاع فوتبول انسينيفيون aux yeux du sort
d'un être humain. واش هو أعظم؟ يعني إنسان أنه يحبس، أنه يهان في الكرامة نتاعه، في العرض نتاعه، في الشرف نتاعه، في الصورة نتاعه الاجتماعية، بكل شيء، وينضرب وينسب ولا ان ماتش دو فوتبول انسينيفيون اللي بالك كاع سيدي نتكاليفيا وبالك الى فوتنا لو دومي تور ما خصنا حتى سي كوا سا؟ واش هاد الانحطاط اللي وصلنا له؟ واش هاد الجياحة اللي وصلنا لها؟ واش هاد الجياحة؟ Et en fin de compte, quand on utilise des mots هكا, il y a des gens qui sont ahuris. يعني كيفاش نسبوا الشعب الجزائري؟ هل أصبح هناك شعب؟ C'est ça ce que je me pose comme question. هل أصبح هناك شعب اللي أصبح أولاده يهانوا تحت عينيه هو يتفرج، أولاده ينحبسوا ويندلوا ويتمرمدوا ويمرغوا لهم نيوفهم في الأرض لخاطر قالوا كلمة حق، والشعب يتفرج وكأن القضية لا تهمه لا من بعيد ولا من قريب. أما كل ما هو تافه، كان حبسوا الشاب مامي ولا دخلوا لكم الشاب خالد ولا شي باكوا، قاع الناس تموبيليزا. نهار اللي السفاح نزار حكموا عليه ليست دو موبيليزاسيون انترمينابل سوا ديزون لا بسودو انتيليجنسيا. الله ينعل مخير فيكم الانتليجنسيا نتاع تاخير الزمان، وجوه الدل، وجوه الرخص. هذا ما تديروش عليه البيتيسيون، هذا ما تقوموش عليه القيامة. يا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مرة أخرى حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا هو، والسلام عليكم ورحمة الله.